يا ابويا، ابويا باقوا من عندي يا ابويا، بعد ما اقدر، خرب عراضكم يا ابو شريفكم يا يمه. اقول اخذها الموسار بالركن تالي الليل، اخذها الما قشط خده بتراجيه. تحجون صدق انتم؟ موسم كامل انا جايب العالم قصب وهالي فارغ، ما مخلي واحد ما ركض وراهم، ركضوا وراي. تالي تطونها الرودري. ادري رودري شنو؟ ما تقول لي مخترع فالين ام التعلاقي، صانع السبليت، مخترع الباتشي. اي ما تقول لي ايش سوى رودري؟ شو حتى هو اصلا ما يدري بروحه يفوز بيها، جايب tracksuit، لا لابس لقاط لا هاي، ولكم والله جريمة. ما ذبيت فلوس اني وذبيت لحم بالملاعب وتالي تغدرون بيه، ليش هيك؟ اقول عساب حظ ذاك اللابد ويطي الجوائز هاي ابد مو مال طوبة. اما الجوائز بعد راحت، قام هم صاحبه وصاحبك، هذا اسود ماطي وذاك ابيض طي. عمي شنو انتم ما تقولوا لي؟ عمي ما كنت تطوروا، احنا ب 2024. ما ادري انا هسه حاير، وهسه راح حاكي عمامي ونقاوم الفيفا لان لعبه رواحتنا. يعني شنو احنا السود وين نروح بعد؟ ما تقول لي جائزة لي يبوقونها من عندي يا حيف.